السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم ليكونوميست ماروكان. وهذه المره في لا دوزيام بارتي من شابيتر 6 ديال لا ميثود دي كو فاريابل. من بعد ما شفنا لا بارتي الاولى ديال لاناليز دي شارج، دونك في هذه لا بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسييل ولا تي او دي. دونك على بركه الله نبداو لو كور ديالنا بروميي بوين اللي هي لا ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون ديال هاد التي او دي اللي هو الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك كالكولو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال permet de mettre en évidence les différences partielles qui conduisent à la détermination du résultat courant. donc هاد الطابلو هذا هو اللي تيمكننا باش اننا نشدو داك لي ديفيرونسيال باش نديترمينيو اونفان الريزولتا كورون. دونك كيفاش غنديترمينيو كيفاش نبريزونطيو هذا الطابلو هذا هو اللي غادي نشوفوه في الدوزيام بوين في النقطه الثانيه. دونك انسي هنا قالك لا ديفيرونس اونتر لو شيفر دافير اي لو كوفاريابل دون لا مارج سور لو كوفاريابل. دونك كنشدو لا ديفيرونس ما بين لو شيفر دافير و لو كوفاريابل باش كنحصلوا على لا مارج سور لو كوفاريابل. دونك هاد لا مارج سور الكوفاريابل كديمينيا باش بلي شارج فيكس باش النيت باش نلقاو ريزولتا كورون كما كتشوفوا. دونك هنا في هاد الشيما هذا عندنا لو شيفر دافير كنحيدو منه لو كو فاريابل. غادي نشوفوا لو كو فاريابل كيفاش غادي نحصلوا عليه بطبيعه الحال عاوتاني من بعد. منه كنلقاو لا مارج سور كو فاريابل. هاد لا مارج سور كو فاريابل كنحيدو منها لي شارج فيكس نيت باش نلقاو اون فان كونت الريزولتا كورون. دونك هذا هو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك غادي ندوزو للدوزيام بوين اللي غادي نشوفو فيها لا بريزونطاسيون ديال هاد تي او دي، هاد طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك كما كتشوفوا هنا لا كلاسيفيكاسيون دي شارج لا كونتابيليتي جينيرال اون شارج فاريابل اي اون شارج فيكس كوندوي à la présentation du tableau d'exploitation différentiel. دونك ملي كنشدو باش نديرو هاد لا بريزونطاسيون ديال هاد الطابلو ديكسبلوطاسيون كيخصنا نكلاسيفيو ونديرو لا كلاسيفيكاسيون لهاد لي شارج د لا كونتابيليتي جينيرال اللي فيها لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس بطبيعه الحال، لي شارج فيكس و لي شارج فاريابل باش كنلقاو هاد الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. كما كتشوفوا هنا الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ديالنا عندنا فيه لو شيفر دافير اللي كنحيدو منه لو كو فاريابل باش نلقاو لا مارج سور كو فاريابل. لا مارج سور كو فاريابل كما قلنا كنحيدو منه لي شارج فيكس نيت باش نلقاو الريزولتا كورون. دونك هذا هو طابلو ديكسبلوطاسيون ديالنا ديفيرونسيال. هكا كنبريزونطيوه كنحطوه بهذا الشكل هكا بهذا الاوردر هذاك. دونك كما قلنا دونك لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال في اباريتر لو كو فاريابل كيمكن انه يورينا ويبين لينا لو كو فاريابل فين هو لو كو فاريابل ويبين لينا لا مارج سور الكو فاريابل وكيبين لنا لي شارج فيكس نت وكيعطينا في الاخر لو ريزولتا كورون اون فالور اي اون بورسونتاج ديال لو شيفر دافير. دونك هذا هو الدور ديال لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال، انه كيمكن من انه يعطينا لو كو فاريابل كما قلنا ولي شارج فيكس و ريزولتا كورون اون فالور اي اون بورسونتاج. دونك باش ندوزو دونك من بعد غادي ندوزو لهنايا لهاد في هاد لا بريزونطاسيون غنعرفو ثلاثه د الحوايج. في هاد لا بريزونطاسيون ديال الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال غنعرفو ثلاث حوايج. غنعرفو كما قلنا لو كو فاريابل اللي هي بتيتا، غادي نعرفو لا مارج سور الكو فاريابل اللي هي بتي بي، وغادي نعرفو كما قلنا لي شارج فيكس نت اللي بتي سي و دي صغيره اللي هي ريزولتا كورون. دونك هادو هما 4 ديال الحويجات اللي كنديتيرمينيو ابارتير من هاد الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. بالنسبه للكو فاريابل، الكو فاريابل كما قلنا كيفاش غنحصلوا عليه؟ اما تنقولوا الكو فاريابل ولا تنقولوا لي شارج فاريابل نت على حسب فاش الى عقلتوا في الاناليز ديال لي شارج درنا لي شارج فاريابل نت اللي هي لي شارج فاريابل موان لي برودوي فاريابل. دونك هادوك لي شارج فاريابل نت نقدروا نقولوا لهم هو نقدروا نقولوا ليها هو لو كو فاريابل. دونك لو كو فاريابل ولا لي شارج فاريابل نت راه بحال دونك الكو فاريابل كنشدو لي شارج فاريابل كاملين وكنقسم منهم لي برودوي فاريابل باش نديتيرمينيو هاد الكو فاريابل. غير هنا بالنسبه للكو فاريابل قلنا الفونت دي مارشانديز و لا دو بيان اي سيرفيس ما دخلش في هاد لي برودوي فاريابل ميم سي انهم هما فاريابل، ولكن ما كندخلوهمش هنا في لي برودوي فاريابل. دابا لا مارج سور الكو فاريابل، شنو هي لا مارج سور الكو فاريابل؟ هي لا ديفيرونس ما بين لو شيفر دافير و لو كو فاريابل. دونك كنشدو لا مارج سور الكو فاريابل شنو هي لو شيفر دافير ناقص لو كو فاريابل. دونك شنو هي لا مارج سور الكو فاريابل؟ دونك لا مارج سور الكو فاريابل
permet à l'entreprise de couvrir les charges fixes et à dégager un bénéfice. Donc شنو كتبين لنا هاد لا مارج سور الكو فاريابل ملي كنلقاوها؟ ان لو شيفر دافير، ان لونتربريز راه قدرات انها تغطي لي شارج فيكس ديالها كاملين و حصلت على واحد البينيفيس. هذاك البينيفيس هو هاد لا مارج سور الكو فاريابل. دونك ملي كوفرت لنا لي شارج كاملين وبقات لها شي بركه اللي هي، دونك هاد البركه اللي بقات ليها هي البينيفيس، هي لا مارج سور الكو فاريابل. دونك لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل، دونك كنقولوا لا مارج سور الكو فاريابل ومن بعد كنجيو نديتيرمين لو طو ديال المارج سور الكو فاريابل. هاد لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل هو لو رابور ما بين لا مارج سور الكو فاريابل و لو شيفر دافير. كنشدو لا مارج سور الكو فاريابل وكنقسموها على لو شيفر دافير كما كتشوفوا هنا، وكنضربوها في 100 كتعطينا لو طو ديال لا مارج سور الكو فاريابل، يعني شحال كتشكل لا مارج سور الكو فاريابل من لو شيفر دافير، يعني هاد النسبه ديال الربح شحال كتشكل من لو شيفر دافير. دونك ندوزو لي شارج فيكس. لي شارج فيكس كما قلنا ولا كنقدروا نقولوا لهم لو كو فيكس كما شفنا. لا شارج فيكس نت كنلقاوهم ابارتير من لي شارج فيكس ناقص لي برودوي فيكس. دونك هذه هي لي شارج فيكس نت ولا الكو فيكس، بحال لي برودوي فاريابل نت ولا الكو فاريابل. دونك الريزلتا كورون، كيفاش غنلقاو الريزلتا كورون؟ قلنا هي لا ديفيرونس ما بين لا مارج سور الكو فاريابل و لي شارج فيكس نت. كما كتشوف هنا الريزلتا كورون كنشدو داك لا مارج سور الكو فاريابل اللي حصلنا عليها وكنحيدو منها لي شارج فيكس نت، كنلقاو الريزلتا كورون ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديالنا. دونك نديرو واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر هاد لوبيراسيون هادي ديال كيفاش نبريزونطيوها تي او دي وكيفاش نلقاو ريزلتا كورون. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا ليكزامبل هو هذا لو روكلاسمون ديال لي شارج، يعني اعاده الترتيب ديال لي شارج ولي برودوي كورون دون انتربريز اندستريال في 31/12 في لاني ان كتعطى بهذا الشكل. عندنا الروكلاسمون هنا ديال لي برودوي وعندنا الروكلاسمون هنا ديال لي شارج. الروكلاسمون ديال لي برودوي هما هادو كما كتشوفوا الفون دو مارشونديز فون دو بيان اي سيرفيس، هادو هما الجوج اللي قلنا ما كيدخلوش في لي برودوي فاريابل، ميم هما 100% فاريابل، ولكن ما كنحسبوهمش ملي تنكالكوليو لي برودوي فاريابل، ما كنحسبوهمش مع لي برودوي فاريابل. عندنا هنا لوطر برودوي ديكسبلوطاسيون كما كتشوفوا، ها لا بارتي فاريابل وها لا بارتي فيكس. وبالنسبه للريبريز ديكسبلوطاسيون عندنا 75% فاريابل و 25% فيكس، و 100% ديال لي برودوي فينونسي سون دي شارج لي فيكس، سون دي برودوي لي فيكس بليتو. دونك عاوتاني هنا الروكلاسمون ديال لي شارج كما كتشوفوا هنا، هاد لاشا روفوندي ولا شا كونسومي راه 100% فاريابل، وهنا لوطر شارج اكسترن مع لامبو كل وحده شحال لا بارتي فاريابل ولا بارتي فيكس، اما كيعطيها لك اون مونطون ولا كيعطيها لك اون بورسونتاج. دونك هنا لو طرافاي افير ديالنا شنو هو نبريزونطيو هاد الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك نمشيو لا كوريكسيون لا سوليسيون ديالنا باش نشوفو كيفاش نبريزونطيو هاد الطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال كما قلنا. دونك هنا نجيو لا فونتيلاسيون ديال البرودوي كورون اوتر كو دونك هنا الفونتيلاسيون ديال البرودوي كورون autre que les ventes de marchandises et les ventes de biens et services. كما قلت لكم هاد لي ventes de biens et services ولا vente de marchandises هادو ما كندخلهمش في لي برودوي فاريابل. دونك كنجيو كنشوفو غير لي زوطر برودوي اللي عندنا هنا، لوطر برودوي ديكسبلوطاسيون ريبريز ديكسبلوطاسيون البرودوي فينونسيير. كنديرو ديتيرمينيو لو مونطون غلوبال ديالهم هما هادو. دونك التوتال عندنا ديال لي برودوي هما هادو 142800 قلنا اوتر كو لي فونت دو مارشانديز اي لي فونت دو بيان اي سيرفيس، هادو كيتحسبوا لو شيفر دافير. دونك هنا لوطر برودوي ديكسبلوطاسيون ها هي الفاريابل عندنا 32710 والفيكس عندنا 19090. الريبريز ديكسبلوطاسيون حتى هي عندنا هنا 59250. دونك كنكالكوليوها ملي كانت معطيه لنا في التمرين، كانت عندنا اون بورسونتاج سيرتو هاد الريبريز ديكسبلوطاسيون كانت عندنا اون بورسونتاج، كانت عندنا 75% في الفاريابل اللي هي هذه و 25% في الفيكس. بالنسبه للبرودوي فينونسي قلنا 100% فيكس اللي هي 18000. دونك هنا الفاريابل ها شحال لقينا 91960 والفيكس ها شحال 56840. دونك دابا هنايا الفونتيلاسيون دابا ديال لي شارج من غير لي زاشا روفوندي دو مارشانديز و لي زاشا كونسومي دو ماتير اي فورنيتور. دونك كنشوفو غير لي زوطر شارج. دونك ها هما هنايا كل وحده كنكالكوليو لو مونطون ديالها. الا كانت معطيه لنا كنحطوا المونطون ديالها، ما كانتش معطيه كنحسبوا لو بورسونتاج ديالها من المونطون جلوبال ديال هذيك لا شارج. ليكزامبل بحال دابا اللي عندنا هنايا ان بوي تاكس، عندنا هاد 600 راه هي 20% من 3000 و 80% من 3000. دونك كنجيو كنكالكوليو
دونك التوتال ديال لي برودوي هما هادو 311,760. قلنا اوتر كو لي زاشا روفوندي ولا شا كونسومي. والتوتال ديال لي فاريابل لي شارج فاريابل هو هذا 111,760، ولي شارج فيكس هما 200,000. دونك ندوزو دابا نشوفو الطابلو ديالنا ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال من بعد ما درنا لا فونتيلاسيون وكالكولينا داك لي شارج فاريابل ولي شارج فيكس. دابا ندوزو للطابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك الطابلو ديكسبلوطاسيون كما قلنا هو هذا كيتبريزونطا بهذا الشكل. كنشدو لي شيفر دافير هو الاول كنحطوه. دونك عندنا حنايا الفونت دو سميتو، قلنا عندنا الفونت دو مارشانديز اللي هي 516,000، وعندنا فونت دو بيان اي سيرفيس اللي هي 9000. دونك المونطون ديال لو شيفر دافير شحال هو 525,000. دونك اللي هي 100%. بالنسبه للكو فاريابل، لو كو فاريابل قلنا شنو هو؟ ما لي شارج فاريابل موان لي برودوي فاريابل. دونك هنا قلنا من غير لاشا، دونك لي شارج فاريابل هما هادو لاشا ريفوندي دو مارشوندي لاشا كونسومي. وعاد كنجيو كناخدو لي زوطر شارج كاملين من الطابلو ديالنا، من الطابلو اللي حسبنا فيه لي شارج فاريابل كنجيو كنحسبوهم كاملين. هنا لي زوطر شارج فاريابل هما هاهما 111,760 هما لي زوطر شارج فاريابل من غير قلنا هاد اللي حسبنا في داك الطابلو. وكنجيو كنقصو منهم لي برودوي فاريابل اللي حسبنا بطبيعه الحال. لي برودوي فاريابل عاوتاني اللي حسبنا اللي هو 91,960 في الطابلو الاول ديال لي برودوي 91,960 اللي هو هذا، باش كنلقاو التوتال ديال الكو فاريابل اللي هو هذا 315,000. دونك شحال كيشكل من لو شيفر دافير؟ 60% من لو شيفر دافير. دابا لا مارج سو الكو فاريابل شنو هي؟ قلنا هي لو شيفر دافير 525,000 ناقص 315,000 باش نلقاو لا مارج سو الكو فاريابل اللي هي 210. دونك ها هو. دونك لو شيفر دافير راه غطانا لي شارج كاملين ولي شارج في لي شارج وخلانا لي شارج فاريابل وخلانا هاد 210,000. هادي هي لا مارج سو الكو فاريابل، هادي هي لا بارتي ديال البينيفيس اللي كتشكل 40%. دونك لو طو ديال لا مارج سو الكو فاريابل هو 40%، حيت 210,000 مقسومه على لو شيفر دافير اللي هو 525,000 كتعطينا 40%. دونك دابا هادي لا مارج سو الكو فاريابل شنو نمشيو نحيدو منها لي شارج فيكس نت باش نلقاو ريزلتا كورون. لي سميتو لي شارج فيكس نت شنو هي؟ تنديرو لها حتى هي الكالكول. كنشدو لي شارج فيكس كاملين اللي هي 200,000، راح لقيناها في الطابلو الثاني ديال لي شارج. كنشدو لي شارج فيكس كاملين اللي هي 200,000 وكنحيدو منها لي برودوي فيكس اللي هي 56,840 باش نلقاو هنا لي شارج فيكس نت اللي هي 143,160. دونك الريزلتا كورون شنو غتساوي؟ هي 210,000 اللي هي لا مارج سو الكو فاريابل موان لي شارج فيكس نت اللي هي 143,160 باش نلقاو ريزلتا كورون اللي هي 66,840. دونك هذا هو كان هذه هي كانت لا دوزيام بارتي في لا ميثود ديال الكو فاريابل اللي هي قلنا هي لا ميثود ديال بلوتو اللي هي طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا لا تروازيام بارتي في هذا الشابيتر هذا اللي هي السودو رونطابيليتي. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم الدائم للقناه، والسلام عليكم.